السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحة مزيان؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اخوتي، اختكم حنان جات عاوتاني طلع لكم بهذا الفيديو الخفيف الظريف على قلوبكم. الا قبلتوا على اختكم حنان وإلا قبلتوا عليها، ما تنساوش ديروا لي معكم واحد abonné وتخليو لي واحد commentaire زوين وديروا لي اخوتي واحد les likes. ما تنساونيش اخوتي، ما تنساوش اختكم حنان، راك كتفرجوا فيديوهات ديالي وما كديروا ليش اخوتي لا commentaire زوين يرفع لي المعنويات ديالي، لا abonné، لا حتى شي حاجه. الا عجبتكم وعزيت عليكم ودخلت لكم قلوبكم، ما تنساوش ديروا لي abonné وترفعوا لي شوية القناة ديالي اخوتي. كما كتشوفوا القناة ديالي مازال شوية طايحة خوتي. كما كتشوفوا انا طلعت عليكم بهذا الفيديو هاد النهار اخوتي، نهار الصابون. هاد النهار اخوتي نهار الصابون. كما كتشوفوا راه شوية تجمع عليا الصابون، واليوم اخوتي بغيت نحيدو. مولفاش اخوتي كنخلي الصابون يتجمع عليا، حقاش عندي واحد الماكينة غير صغيره. انا غنشارك معكم كلشي، نتوما دابا تشوفوها. هذاك الشيء علاش اخوتي ما كنبغيش نخلي الصابون يتجمع عليا بزاف. ايوا اخوتي انا بديت بالشغل، راني بديت عاد بديت نصور لكم. كما كتشوفوا اخوتي، ها انتم شوفوا معايا، راني وقفت اخوتي هذا البيت كيف ما الفكر نشاركو معكم. راني وقفتو شوية يتفوه وغادي اخوتي نشطبو، ومن بعد ما نشطبو بعدا خصني نمشي اخوتي ندير الماكينة الدور، وديك الساعة اخوتي هانتوما معايا. اي حاجة نوريها لخوتي واي حاجة نبقى نشاركها مع خوتي. دابا انا اي حاجة اخوتي كنشاركها معكم وكنبينها لكم. مازال اخوتي شي الحوايج جايين. يلا اخوتي يلا خليكم معايا ما تمشيو فين. ايوا اخوتي كما كتشوفوا راني الماكينة ديالي، ها انتما اخوتي شوفوا كديداش غير صغيرة اخوتي، راه داكشي حدو قبضو كما كيقول المثال. عاد بغيت ان شاء الله اخوتي ناخذ ماكينة نتنفسوا واحد شوية اخوتي، وغادي نشريو ان شاء الله ماكينة. داكشي علاش اخوتي كيف قلت لكم ما كنخليش اخوتي التصوير يتجمع عليا بزاف. يلا اخوتي دابا غادي نبداو بالصابون ديالنا. كما كتشوفوا اخوتي غادي نغسلوا اللوينات ديالنا باش يتصبنوا من الواله. صافي اخوتي راه ما كنبغيش نقوي عليها بزاف. تليفوني اخوتي بات مالح، بس كنت نصور لكم حتى الشح بس راسي. اخوتي عندي الماريو هنايا، هذا هو الماريو عندي هنايا، دايرة هو هاد ال coiffeuse، دايرة هو هاد ال coiffeuse هنايا. والبيت النعاس اخوتي هو اللي صورته معاكم تنجمعوا تماك، هذاك هو البيت النعاس اخوتي. فارقاهم حيت لقاش عندي البيوت صغار كما كتشوفوا. ها البيت النعاس كما كتشوفوا اخوتي، ما عندي البيوت صغارين، عرفتي ما هزلياش الماريو والناموسيه في بلاصة وحده، هذاك الشيء علاش شفت عييت وفرقتهم هكا، جاو حسن، جات اتساع وجا. وهنايا اخوتي هذا البيت هادي الولاد كيلعبوا فيه وصافي. هادي الرجل ديال الناموسيه اخوتي طايره ليا بصراحه، طارت ليا، خاصها واحد البيزكارات باش نصايبوها. يلا اخوتي خليكم معايا، هانتوما معايا مشوفين. شوفوا اخوتي ولادي شنو داروا ليا، عرفتي انا كنطوي وهما كيرونوا، انا كنطوي وهما كيرونوا ليا. عرفتي هاد الحوايج اللي هنايا والله حتى ولادي اللي داروهم ليا، تيجبدوا ليا من الماريو وكيحطوا، خصوصا الاء، عندي الاء خطيرة. يا التليفون كطاح ليا يا خوتي، غير التليفون كنمشى. الصاك ديالي خوتي. بالنسبة لبيت النعاس ديالي انا راه فارقه، عندي البيوت صغارين. هانتوما اخوتي الماريو عندي. انا خوتي جيت نشارك معكم اخوتي هاد الكيكه هادي، بصراحة كيحماق عليها ولدي، دابا راه شي سيمانه عرفتي هو كنلاصقني عليها باش نصايبها له، ويلاه كتابت وغادي نصايبها له دابا. كنديرهم في هاد ال moule هادو اللي في الحقيقة هاد الكيكات الصغيرة اللي كيجيو في هاد الكويغطات، انا ما هما هادو كنديرهم هنايا في هاد ال moule. هذا هو المقادير ديالك، ناخذ ثلاثة اخوتي، ثلاثة البيضات وكاس ديال ال vanille، وهذا دانون vanille، وكناخذ فانيه وحده ها هي فين يا خوتي، وكناخذ ثلاثة الخمارات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده خوتي. الشكلاط غادي غير نزين بيها خوتي الشكلاط. المهم هانتوما معايا خوتي وانا نشاركها معكم اخوتي. كيكة عادية بصراحة، الكيكه راه كلشي كيعرف يديرها، انا بغيت نشاركها معكم وصافي نديرها لوليداتي. يلا اخوتي نبداو بسم الله على بركة الله. انا اخوتي ضروري خصني نديرها في الطحان هذا، باش ما عنديش هذاك ديال الطراب ديال الكيكه، كنديرها اخوتي غير هنايا سكسو. بسم الله. ديروا دابا خوتي شوية دقيق، خاصها خوتي ضروري تجي ثقيلة، تجي ثقيلة شوية باش تقدر اخوتي تنفخ ليا في هذوك. الا جات خفيفة كتجي ما تبغيش تطلع. دابا كي تندير اخوتي الدقيق كندير خمارات، كنتسناش. دابا ولادي راه فرحانين دابا خوتي، دابا راه لقاي عليهم هي فرحه تندير لهم هاد الكيكه كتعجبهم، كتجي اخوتي كي madeleine والله الا. نتوما خوتي شوفوا الخليط كيفاش جا، جاني بحال هكا ثقيل شي شويه. دابا غادي ناخذ شي شوية باش نعمرو. بسم الله، غندير غير شوية وغادي نحبس وندير الشكلاط بحال هكا في الوسط، وغادي ندرك عاوتاني شوية. صافي اخوتي، حد هنايا ونخليها اخوتي باش تقدر فين تنفخ معايا. يلا اخوتي غير نسالي وغنوريكم اخوتي النتيجة النهائية. يلا اخوتي باش الفيديو ما يجيش طويل بزاف. يلا اخوتي، ها يا خوتي النتيجة النهائية. نتوما خوتي درت على جوج شكال فرقصه. انا كيسحاب ليا كنت كنصور معكم هادي ساعة خوتي، ما كنتش كنصورها معكم، التليفون اخوتي ما كانش كيصور ليا. ساعة خوتي ما درت فيها والو، زدت عليها غير كاكاو، فرقته على جوج وزدت عليها كاكاو، طابت هادي، ومني زدت على هادي كاكاو ودرت عليها شوية الشوكولاط من الفوق. صافي اخوتي، ودرتها في الفران. وهادي اخوتي كما كتشوفوا من بعد ما طابت ليا جبتها ودرت فوقها شوية ال confiture وشوية الكوك. ها نتوما اخوتي شفتوها كيفاش جات. ها نتوما اخوتي عرفتي هشاش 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 بزاف، والله الا هشاشين اخوتي. شوف كتجي زوينة. انا نحلهم معاك اخوتي وغتشوفوا كيفاش. ها نتوما اخوتي غادي نفتح معكم وحيده باش تشوفوا الحداقه ديال اختكم حنان اش كتيجي اخوتي. ها نتوما كتجي زوينة والله العظيم. وليداتي راه فرحانين بغاو يفكوا شي ياكلوا. شتي كيفاش تجي. ها نتوما شفتوا اخوتي كتجي زوينة. غنفتح معكم حتى هادي ما درتيها والو بصراحة من الداخل اخوتي. ها انتم شفتي هي نفتحها معاك اخوتي. ها انتم كتجي بصراحة زوينة هاد الكيكه بصراحة اخوتي، والله الا كتجي واعرة. ولادي كيحماقوا عليها، انا ما كنبغيش نديرها بزاف ولكن ولادي كيبغيوها، كنحاول نديرها لهم مرة مرة. صافي اخوتي هذه هي نهاية الفيديو، وصلت معكم لنهاية الفيديو. شاركت معكم اخوتي شوية من الشغل ديال الدار ديالي. ايوا اخوتي دابا ما عليا نقول لكم بسلامه عليكم، وتهلاو في راسكم، ونشوفكم فيديو جديد وشي حاجة جديدة ان شاء الله بينا اخوتي. ويلا اخوتي بسلامه عليكم، وكنتمنى تقبلوا على اختكم حنان بهذاك الشيء اللي كتوريكم، هذاك الشيء اللي قسم الله. يلا اخوتي بسلامه عليكم، وهذه نهاية الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنساوش ديروا لي معكم les likes، وخليو معكم واحد abonné واحد commentaire زوين. يلا اخوتي بسلامه عليكم، bye bye.